ما شاء الله تبارك الله. اسكت واش من ريكو. اسكت ريكو. اسكت ريكو. اسكت. المهم الخوت كما قلت لكم غادي نهضروا على واحد شويه ديال النظام الغذائي اللي كنعطيه بالنسبه للطيور بصفه عامه، لا بالنسبه للكالوبسات، لا بالنسبه للزنسيفراب، لا بالنسبه للبيريش، لا بالنسبه للطيور كامله. السلام عليكم خوتي، واش راكم غايه بخير؟ ان شاء الله نتمنى تكونوا كاملين باحسن حال. مرحبا بكم في نهار جديد وفي فيديو جديد. شكرا لكم بزاف على السيبور ديالكم، لي كومونتير زينين. شكرا لكم بزاف اللي اول مره كيتفرج فينا هود لتحت وطلع ابوني وطلع الزر ديال الجرس باش ديما يوصلك الجديد ديالنا ان شاء الله. وما تنساش تدخل عند الانستغرام، هذا هو الانستغرام وهذا هو الفيسبوك. راه كل نهار كنحطوا لي ستوري ديال الطيور. اسكت. اليوم اخويا شريت واحد الكوبله اللهم بارك، ذكر بيرلي ايزابيل. يعني الصراحه قليل باش كيكون بيرلي ايزابيل. بيرلي ايزابيل كتكون في النتوه، هذه بيرلي ايزابيل اللهم بارك ما شاء الله. كتكون الاغلبيه في النتوه. انايا طاح عندي الذكر، يعني شفتها الذكر النتوه فاس بلون سينامو ولا الذكر بيرلي ايزابيل. غادي نشوفوا دابا، راه نجيبهم في الكاجهم في الهواء. غادي نشوفوهم دابا، نشوفوا المستوى ديالهم كي داير، نحطوهم في الكاج، نديروا لهم الماكله، نديروا لهم الشرابه. راكم عارفين الخوت بالنسبه للطيور ما كندخلهمش ديريكت للطيور انايا، يعني كنديرهم في واحد الكاج اخر. عاد كنطلقهم هنا في الكاج مع الطيور. هادشي اللي كاين. وغادي نهضروا على واحد النظام غذائي اللي كيمشي عليه على طول السنه، غادي نهضروا عليه. ما شاء الله تبارك الله. هذه هي النتيوه ديالنا اللهم بارك. الزنطات ما عندهاش حيدتو لها، كانوا مهرسين وحيدتهم لها باش يوليو يكبروا عاوتاني. اللهم بارك ما شاء الله. كما قلت لكم هذه هي النتيوه اللهم بارك. هذه ما عندهاش الزنطات، تحايدوا لها ومهرسين، وانا حيدت لها باش يكبروا مزيان. اللهم بارك ما شاء الله. نجبدوا الذكير هو هذا، الذكير هو هذا اللهم بارك ما شاء الله. هذا هو الذكير ديالنا اللهم بارك. قول عندهم يلاه 6 شهور. نزعم اللهم بارك. راه ما مدرسين ما والو. فيه واحد اللعيب، فيه واحد اللعيبه هنايا صعبه غادي تخلف. واش كانوا ينكشفوه، واش كانوا يدابزوا ولا. المهم هذا راه باقي صغير، يلاه عاد عنده 6 شهور 7 شهور بحال هكا. ما شاء الله اللهم بارك. ما شاء الله راه مسخفانين تبارك الله. هذا فاس بلون، هذه النتيوه وهذاك الذكير. يلا هاد عندهم دابا 6 شهور. هذا راه 100% ذكر والاخرى 100% نتوه. دابا عندهم 6 شهور. وهذا راني سامع الغنى ديالو. شوف هذيك القروعيه اللي راه تما، ان شاء الله راه تطلع نورمال. اللهم بارك ما شاء الله. تبارك الله. هادو الفضاويين باغيين يصوروا. فين هذا هو الكلب الحراسه. غنلعبوا معاك شويه. يلاه هواد هنا. شو البيض. شو البيض. شوف البيض كيتعاند معاك. بالنسبه للماكله الخوت، يلا البارح عطيت لهم سيمانه وانا قاطعها عليهم الزريعه الميلونج كامل، قاطعوا عليهم. كنعطيهم الزوان الطوال والزوان مكركب. يلا البارح عاد عطيت لهم كسميتو، عاد عطيت لهم هاد الزريعه المخلطه. كنعطيهم البشنه الطويله وبشنه مكركبه، وهذه كنخليها على حساب الخضره ولا الزريعه كحله مره في السيمانه. المهم دابا غادي نهضروا على النظام الغذائي.
شو كيردوني بهدلوني، خاصهم ندوش غدا ان شاء الله. غدا الجمعه غادي ندوش لهم كامل ان شاء الله يا رب. نتوما غادي تكونوا يعني الجمعه، المهم غادي تشوفوا هذا الفيديو غدا واخا الله اعلم. المهم الخوت كما قلت لكم غادي نهضروا على واحد شويه ديال النظام الغذائي اللي كنعطي بالنسبه للطيور بصفه عامه، لا بالنسبه للكالوبسات، لا بالنسبه للزنسيباراب، لا بالنسبه للبيريش، لا بالنسبه للطيور كامله. بالنسبه لنهار الاثنين كما راكم تشوفوا هنايا، نهار الاثنين كنعطي البيض مسلوق. الصراحه انا بالنسبه للكالوبسات ولا للزنسيباراب مولفهم البيض محكوك وشويه مرشوش بالقشره ديال البيض. ومن الافضل خص البيض يكون بلدي، ماشي داك الرومي ديال الحامض. صراحه كنعطيهم بلدي بزاف. بالنسبه لنهار الثلاث كنعطيهم الخرطال هو هذا اللي ما عرفاش، اللي هو كيقولوا له الشوفان وانا كنقول له خرطال. بالنسبه لنهار الاربعاء كنعطيهم الخضره، الزروديه محكوكه اولا الخيار محكوك اولا البيطراف اولا الفلفل. المهم كاع هاد الفواكه كاع هاد الخضر اللي فيهم فيتامينات يعني كنعتمد عليهم بالنسبه يعني كما قلت لكم كاع الخضره اللي كنعطيها الصيف يعني كنعتمد على لي فيتامين اللي فيها. لا بالنسبه للزروديه اللي هو خيزو لا بالنسبه للبيطراف، لا بالنسبه سميتو، لا بالنسبه للخيار. حتى الخيار فيه واحد الفيتامينات تبارك الله ما شاء الله. الصراحه كنعتمد في الصيف كنعتمد على الخضره بزاف. نهار الخميس ما كنعطيهم حتى شي حاجه، كنعطيهم الخل ديال التفاح، 5 القطرات في الشرابه ديال الخل ديال التفاح، 5 القطرات في الشرابه صافي. نهار كامل ما كنعطيهمش حتى شي خضره، ما كنعطيهم حتى شي فروي، ما كنعطيهم حتى شي حاجه. نهار الجمعه كنعطيهم الخس اولا كما كنقولوا حنايا بالوجه ديال السلطه، كنعطيهم السلطه في نهار الجمعه. السلطه كنعطيها لهم نهار الجمعه وكندوش لهم كل جمعه. كما قلت لكم الخوت بالنسبه للدوش، بالنسبه للطيور ضروري خاصكم تدوشوا لهم سيرتو في هذه الوقيته ديال الصهد. راكم عارفين الخوت بالنسبه للطيور راه خطر بزاف. صراحه كنتمنى انكم تسمعوني. يعني اول مره غادي نجي هنايا نهضر بالنسبه للطيور، اول مره غادي نجي هنا نهضر حدا الطيور. نضري كنمشي من الجهه الاخرى كنهضر فيها نورمال، ولكن تبان لي صدعوني بزاف. كما قلت لكم نهار السبت عاوتاني كنعطي يا اما الزريعه يا اما الفروي، ولكن من الاحسن كنعطي الزريعه كحله. يعني الزريعه كحله كنعطيها مره في السيمانه. الزريعه كحله راك عارفين يا خوت باللي كدير الكبده للطيور، يعني ما خاصناش نكثروا منها، ماشي بحال الزريعه مشرطه. هذا الزوان هذا الميلونج هذا كيكون فيها الزريعه المشرطه هاي كتكون فيها الزريعه المشرطه. الزريعه المشرطه نورمال هذه زينه بالنسبه للطيور، ولكن الزريعه الكحله السيك هذيك كتمرضهم، لا بالنسبه للكبده كتمرضهم. ونهار الحد كنعطيهم الفروي التفاح ولا البنان ولا التين، ولا دابا راه خارج الكرموس كنعطيهم الكرموس صافي. هادشي اللي كاين. المهم الخضره ضروري انكم تنوعوها، خضره وفروي كما قلت لكم. شوف انت شنو عندك تحل الثلاجه تخوي له الثلاجه كامله. هادشي اللي كاين اخوت. صراحه الفيديو خفيف ظريف فيه واحد شنو كنخدم شنو كندير هادشي اللي كاين. هايك واحد الكوبله الله هير هذه ديال واحد الدري ادم، هاي الكوبله ديالك الله يسخر. الخوت وصلنا لنهايه ديال الفيديو. شكرا لكم بزاف. اول مره كيتفرج فينا هو ديال تحت وطلع ابوني وطالع الزر ديال الجرس باش ديما يوصلك الجديد ديالنا ان شاء الله. وما تنساش تدخل عندي الانستغرام، هذا هو الانستغرام وهذا هو الفيسبوك. راه كل نهار كنحطوا لي ستوري ديال الطيور. الخوت جاوني بزاف تساؤلات كيفاش ندير نفرق ما بين الذكر وفي النتوى ديال لي كالوبسات. ان شاء الله الفيديو القادم غادي يكون كيفاش تفرق ما بين الذكر وما بين النتوى. هادشي اللي كان اخوت. شكرا لكم بزاف. تهلاو لي في راسكم حتى فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو.